سأسكت قليلا، هنا سأسكت قليلا احتراما وتقديرا لهذا الكبير. مرحبا بكم مشاهدي الأفاضل، طيب الله مساءكم بكل خير. سنتكلم في هذا الفيديو عن إقالة كومان، من هو المدرب الأفضل لتدريب برشلونة. لكن قبل ذلك لا تنسى تعمل لايك للفيديو والاشتراك في القناة حتى يصلك كل جديد. ما الذي يجري؟ ما الذي يحدث؟ برشلونة ما الذي يجري؟ من هذا الذي يلعب مع ريال مدريد؟ هل هو برشلونة الإكوادوري؟ إذا مثل ما قلت، أسماء كبيرة متداولة لتدريب فريق برشلونة بعد الخيبات وبعد الأزمات التي عرفها الفريق. مؤخرا أو أمس تم إقالة رونالد كومان، إقالة كانت منتظرة، شيء طبيعي عاجلا أم آجلا، ولكن كل وسائل الإعلام تؤكد على أن تشافي هو المدرب القادم لفريق برشلونة. لماذا تشافي؟ الخيارات كانت كبيرة، البعض يقول تين هاك سيكون مدربا لبرشلونة، أطراف أخرى تقول يوكيم لوف سيكون مدربا لبرشلونة. طبعا خيارات كثيرة، ولكن أعتقد بأنه مثل الجميع، يعني نعتقد بأنه تشافي سيكون الاسم البارز والأقرب لتدريب برشلونة لعدة اعتبارات سنتكلم عنها في هذا الفيديو. أولا تشافي لأنه ابن النادي ويعرف جيدا مشاكل النادي. ثانيا تشافي ممكن هو الوحيد اللي يمتص غضب الشارع في برشلونة. نعرف كلنا حالة الغليان اللي عليها الجماهير بعد رحيل ميسي، تخبطات كبيرة، أزمة نتائج، أزمات كبيرة، أزمة اقتصادية كبيرة في النادي. طبعا تشافي هو المدرب والحل الأمثل في هذه الفترة، وهو الوحيد الذي ممكن يمتص غضب الجماهير التي قد تعتقد بأن تشافي بإمكانه أن يكون بيب الجديد أو ريكاردو الجديد لبرشلونة في محاولة لبناء فريق جديد. ولكن الأمور تختلف بين ريكاردو وبيب وبين قدوم تشافي الآن لعدة أمور أخرى وما هو متاح ومتوفر عليه حاليا. لكن تشافي ممكن أنه يرضى بتخفيض راتبه المالي طبعا بسبب الديون المتراكمة على البارسا. تشافي ممكن أيضا أنه يتفهم وضعية النادي جيدا، يعرف الأزمة، يعرف مكمن الخلل جيدا في النادي. تكتيكه وفكرة تشافي، هو ابن النادي، هو كأسطورة، راح يصبروا عليه أكثر من مدرب آخر. لو البارسا يجلب مدرب آخر ويدخل في أزمة نتائج فممكن تتلقى انتقادات ويعاد نفس السيناريو. البارسا اللي منذ 5 أو 6 سنوات هو يعاني من قدوم مدرب، يعني أعتقد أنه آخر مدرب رحل كان راضي عليه الجمهور هو لويس إنريكي. منذ مغادرة لويس إنريكي والبارسا يعاني من أزمة مدرب، يعني أتى فالفيردي لم يلبي طلب، كريستيان كذلك، الآن رونالد كومان. كل المدربين الذين تعاقبوا على برشلونة لم يلبوا طموحات، وكان ميسي هو اللي يغطي في عيوب الغابة كما يقولوا. ولكن الآن أعتقد بأنه تشافي ويجب الصبر عليه، تشافي هرنانديز. البعض يقول لك تشافي ما عندوش الخبرة اللازمة لقيادة دفة برشلونة. أنا لا أراهن على نجاح تشافي، ولكن نقول لك بأنه تشافي هو ابن الفريق. تشافي بالنسبة لبرشلونة كزيدان في ريال مدريد، يعني فتعطيله المشعل ممكن جدا يبني لك فريق. يعني لماذا؟ لأنه مثل ما قلت الجماهير تصبر عليه، هو عنده الفلسفة والتكتيك تاع الكيان تاع الكاتالان تاع النادي، ومع الشباب مع بعض الاستخدامات ممكن تشافي يصنع فريق للأمام، يعني للمستقبل يكون مميز ويرجع بالبارسا للواجهة. تدريبه في السد، البعض يقلل من أنه درب في قطر وفي السد. نعطيك مثال يا أخي، ربما نفس الجمهور اللي يقلل من تشافي يقول لك درب في السد هو نفسه اللي كان يقلل من جمال بالماضي يقول لك مدرب درب في قطر. الفكر التكتيكي والثقافة التكتيكية والشهادات التدريبية وما يملكه المدرب يعني في عقله لا يقاس أبدا بالدور الذي هو فيه، يعني فما لا يمكن أن تقيس بأنه تشافي درب في السد على أنه مدرب محدود. ما فعله جمال بالماضي مع المنتخب الجزائري أعطاها كل السيناريوهات المحتملة في أنه تقلل من مدرب يدرب في دوري عربي أو في أي فريق سواء في أفريقيا أو في آسيا. فالمدرب يقاس بمدى عمله ولا يقاس من أين أتى، يعني فهذه نغلق عليها القوس. ممكن تشافي ينجح مع البارسا مثل ما نجح بيب وزيدان، ممكن لا ما ينجحش مثل ما لم ينجح أندريا بيرلو وفرانك لومبارد، يعني شيء طبيعي. هذا يرجع للطلبات تاع النادي، ظروف العمل تاع النادي.
هل سيلبي له رغباته في الميركاتو؟ هل سيتجاوب اللاعبين مع فلسفة وتكتيك وماذا يريده تشافي؟ هل سيلقى بيئة مناسبة؟ هل سيتم الصبر على مشروعه في النادي؟ أمور كثيرة من شأنها أن تساعد على نجاح مشروع تشافي أو لا. يعني كفكر كتكتيك فتشافي لا يختلف اثنين على أنه عنده فكره وعنده تكتيكه متأثر، وابن المدرسة تاع برشلونة، يعني متأثر فكر يوهان كريف، تدرب على يدي فرانك ريكارد، هو أحد صناع المجد مع بيبا غوارديولا. يعني تشافي رجل أزمات يعني. فطالما كان تشافي هو المدرب والقائد فوق أرضية ميدان تاع برشلونة، فأعتقد بأنه البارسا بحاجة إلى تشافي الآن أكثر من أي وقت آخر. ممكن هو الوحيد الذي بإمكانه على الأقل نقدر نقول يمتص الغضب ويساعد على بناء فريق يعني للمستقبل، يعني ببعض الاستخدامات، ليس بالتشكيلة الموجودة حاليا، لأنه فيه نقائص كبيرة واللاعبين كأنهم افتقدوا للحماس وافتقدوا للرغبة في الفوز، وعليه أن يتخلى على لاعبين مثل سيرجيو روبرتو وجيرارد بيكي حتى أنه زملاء السابقين. ولكن نعرف بأنه تشافي صارم وسيتعامل مع سيرجيو بوسكيت ممكن يبقى في الفريق. لماذا؟ لأنه عطاؤه مع المنتخب ليس هو عطاؤه مع الفريق، فلم تدع المدرب أيضا تلعب دور. تدهور مستوى سيرجيو بوسكيت مع البارسا نرجع للمدرب شخصيا وليس لسيرجيو، لأنه شفناه مع منتخب إسبانيا ما شاء الله عليه سواء في اليورو أو في الكأس الأمم الأخيرة. أعتقد بأنه تشافي مع بعض الاستخدامات، جناح مهاجم أيمن رياض محرز مثلا أو براندو سيلفا أو أولمو قد تلبي الطلبات. يعني فالبارسا يحتاج إلى مهاجم جناح أيمن وهداف، يعني صانع ألعاب وهداف، لأنه عقمه الهجومي أكثر من مشاكل الدفاعية. البارسا يعاني هجوميا، عاد أهداف ديباي البارسا لا يسجل ويعاني من عقم هجومي كبير. لا نتكلم عن المهاجمين لوك ديونغ وأغويرو والإصابات وبرايت ويت. بصراحة البارسا يفتقد المهاجمين أكثر مما يفتقد للدفاع، لأنه في الدفاع يمكن أنه يلعب بأروخو ويلعب بفرانكي ديونغ كقلب دفاع، لأنه فرانكي ديونغ يساعد في الفلسفة تاع بيب، يساعد في الفلسفة تاع كريف، يساعد في الفلسفة التي سيقوم بها تشافي. يعني عنده السلاسة والسهولة بالخروج بالكرة. أرى بأنه ديونغ سيعود لمحور الدفاع للعب رفقة أروخو. يحتاج أيضا ظهير أيمن ويحتاج مهاجم. أكثر شيء يحتاج البارسا هو جناح أيمن هداف ومهاجم. يعني فأعتقد البارسا لو يكون فيه ميركاتو متوازن سيعود تدريجيا إلى الساحة وللواجهة. والله شيء مؤسف جدا أنه فريق بحجم برشلونة وما يمر به حاليا. رونالد كومان كانت إقالته منتظرة منذ مدة، ولكن طبعا البارسا صبر عليه فوق اللازم مثل سولشاير في مانشستر يونايتد، والآن حان وقت الرحيل. يعني تغيير. رونالد كومان لم يقدم شيء للبارسا لا من الجانب التكتيكي، لاعب يفتقدوا الحماس، انهيار كبير سواء في الليغا أو في دوري الأبطال. تشعر بأنه هذا ليس برشلونة، لا تكتيك ولا فريق ولا لاعبين ولا أي شيء. يعني حتى الجمهور قطع اليأس في برشلونة، خاصة بعد مغادرة ليونيل ميسي اكتشفت كل العيوب. يعني أوكي ممكن تخسر، حتى البايرن خسر ب5، حتى باريس سان جيرمان بكامل نجومه خسر أمام رين، حتى الريال خسر أمام شريف، ولكن ليس بنفس الطريقة. يعني البارسا هي الكرة يوم لك ويوم عليك، ولكن البارسا كل يوم عليك. يعني فأعتقد بأنه المشكل كان كبير في المدرب. ممكن تشافي يلبي الطموحات. أعتقد بأنه الأيام وحدها ستكون كافية لو يتم استخدام تشافي إلى البارسا. قد يعود البارسا إلى الواجهة، البارسا التي جمهورها ربما عاش فترة ذهبية، ولكن أعتقد بأن البارسا أيضا يحتاج إلى نجم ستار آخر بعد الفترة اللي عاشها مع رونالدينيو ومع ميسي. فهو أيضا بحاجة إلى لاعب ستار يحمل المشعل، لاعب سوبر، يعني هو اللي يحمل المشعل البارسا. فالبارسا أيضا بحاجة إلى مهاجم آخر ذهبي حتى تعيش الفترة الذهبية التي عاشتها في فترة رونالدينيو وديكو وفي فترة ليونيل ميسي وإنيستا والبقية. فالبناء هو أهم شيء. نتمنى أنه يكون تشافي هو المدرب القادم مثل ما تقول وسائل الإعلام، ويعطي فرصة أكثر مثل ما قلت للاعبين شباب، لغافي، ديون كقلب دفاع، يستخدم مثلا رياض محرز كمهاجم أيمن،
ويجلب مهاجم. أعتقد بأن البارسا سيعود تدريجيا إلى الساحة. نتمنى فقط أن لا أكون قد أطلت عليكم في هذا الفيديو. دمتم في رعاية الله وحفظه. تقبلوا مني أطيب المنى. سلام.